الو، السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عزيزتي الغالية؟ الحمد لله ابو طيب الغالي، شلونك؟ شو اخبارك؟ تسلم. خير، انت بخير سيدتي، كل عام بالف خير ان شاء الله، برنامج رائع ان شاء الله. وانت بالف خير يا رب، تحياتنا الك وان شاء الله تحقيق الاماني. انت وكل كادر قناة WTV وطن ان شاء الله. تسلم لي تسلم لي، ربي يخليك. اخبارك، امورك؟ ان شاء الله خير. الحمد لله. يا الله، منورة الشاشة، منورة شهد. تسلم لي نورك هذا ابو طيف الغالي. الله طيب، بدي اسالك سؤال بسيط. يا انا حاضر. بس تجاوبني. انا اذا ليش ما اجاوب؟ اجاوب ما حد اجاوب حضارك. تحياتنا لعيدر مخرجنا الغالي. اي والله ابو زينب الغالي. تسلم لي ربي يخليك. ابو طيف، اريد تمر يشتهر به الخصيب. قطيف؟ ابو الخصيب تمر تشتهر به. تمر برحي. تمر البرحي. تحياتنا لك ابو طيف. ابو طيف طبعا انا ما راح ادخلك القرعة، انت حتكون يعني فائز مباشرة. انا كلش ممنون. تحياتنا تحياتنا لك ابو طيف، وشكرا على المشاركة الجميلة. ان شاء الله الغالية الغالية. تسلم لي ربي يخليك. من البصرة من ابو الخصيب، الكل كادر قناة WTV وطن. تحيات الكادر الك ان شاء الله. تسلم لي ربي يخليك، تحياتنا لك ونشكرك على هذا الاتصال الحلو. تحياتنا لك ابو طيف.